السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الأرقام اللي لو شفتها في المنام فاعلم بأن الله سبحانه وتعالى بيرسل لك تنبيه أو تحذير أو إنذار، وإن عليك إن أنت تتخذ اللازم لدفع ضرر هذه الرؤية. وعلشان الفيديو ما يبقاش طويل، وزي ما عملنا في الفيديوهات السابقة، هنقسم الأرقام إلى جزئين، وهيكون الفيديو ده خاص بالجزء الأول. نبدأ إن شاء الله. النص، ظهور نص في المنام بيعتبر من أسوأ الأرقام، ومعناه انفصال بين الزوجين. رقم 2، زي ما قلنا قبل كده إن ظهور رقم 2 في المنام يعتبر بشرى بالزواج، إلا أن ظهوره في بعض الرؤى فيه تنبيه بأن الشخص المتقدم للزواج ربما يكون سبق له الارتباط من قبل. رقم 5، يعتبر ظهور رقم 5 من أسوأ الأرقام في المنام، وظهور رقم 5 في المنام بيعني ربما انفصال بين الزوجين. كذلك ظهور رقم 5 في المنام بيعني أنك ربما مقصر في أداء الفروض ال5. رقم 7، رغم أن ظهور رقم 7 في المنام يعتبر من أجمل الأرقام المبشرة، إلا أن ظهوره في بعض الرؤى بيعني أنك ربما تمر بفترة من الهموم. رقم 8، أيضا بالرغم من أن رقم 8 بيعتبر من أجمل الأرقام اللي بتظهر في المنام، إلا أن ظهوره في بعض الرؤى بيعني أنك ستمر بفترة من الهموم والقلق والنكد. رقم 9، ظهور رقم 9 في المنام بيعني تحذير شديد لك من الله سبحانه وتعالى، حيث أنك محاط ببعض أصحاب السوء. وظهور رقم 9 في المنام بيعني أيضا أنك ربما تتعرض للخيانة والغدر. رقم 10، ظهور رقم 10 في المنام فيه تنبيه بأن عليك شيء لازم تؤديه، قد يكون دين أو كفارة أو نذر أو يمين. وظهور رقم 10 في المنام بيعني أنك لا بد من الإسراع بسداد هذا الشيء، لأنه موقوف عليه خير كثير من المفروض أن يكون من نصيبك. رقم 12، ظهور رقم 12 في المنام بيعني إن واجب عليك فورا التكفير عن ذنب وقعت فيه، وربما يكون هذا الذنب قديم أو حديث. كذلك ظهور رقم 12 في المنام بيعني أنك مقصر في أداء الفروض ال5. أيضا ظهور رقم 12 في المنام بيعني في بعض الرؤى أنك مصاب بالعين أو الحسد. رقم 14، ظهور رقم 14 في المنام بيعني أن عليك صيام الأيام البيض حتى تتيسر أمورك وتزول همومك ومشاكلك إن شاء الله. رقم 15، ظهور رقم 15 في المنام بيعني أنه ربما تتعرض لبعض الهموم والمشاكل، وربما الخلافات العائلية، وأن عليك صيام الأيام البيض حتى تزول هذه المشاكل والخلافات إن شاء الله. رقم 17،
ظهور رقم 17 في المنام بيعني أنه يجب عليك المحافظة على الصلوات الخمس والنوافل. رقم 19، ظهور رقم 19 في المنام بيعتبر من أسوأ الأرقام، حيث يعني ظهوره في المنام بسوء الخاتمة. فظهور رقم 19 في المنام يعني أنك تعمل بعمل أهل النار، وأن عليك فورا إصلاح نفسك حتى تنجو من عذاب الآخرة. رقم 25، بالرغم من أن ظهور رقم 25 بيعتبر من أفضل الأرقام اللي بتشير إلى النصر، إلى أن ظهوره في بعض الرؤى بيعتبر تنبيه من الله سبحانه وتعالى بضرورة المحافظة على الفروض الخمسة في أوقاتها. رقم 27، ظهور رقم 27 في المنام بيعني تحذير وتنبيه من الله سبحانه وتعالى بأن عليك الابتعاد عن الملذات الدنيوية. وأيضا ظهور رقم 27 في المنام بيعني ضرورة المحافظة على الصلوات، وخاصة صلاة الجماعة. رقم 30، بالرغم من أن ظهور رقم 30 في المنام بيعتبر بشارة، إلا أن ظهوره في بعض الرؤى بيعني أنه يجب عليك التوبة فورا من ذنب أو معصية وقعت فيها. كذلك يشير ظهور رقم 30 في بعض الرؤى إلى أنك شخص يخلف وعده مع الآخرين.